انت اكيد هوايتك الشعب التونسي كل فلوس. باي شكون ما يحبش الفلوس؟ تعرف تحسب الكدا الفلوس؟ برا نحسب. المليار قديش فيه من صفر؟ مليار. باش نعطيك احتمالات 7 ولا 8 ولا 6. 7 ولا 8 ولا 6 ولا 6. 8 غلط. زيدوا نطيحوا. تي اكثر من 8 صاحبي. 6 8. المليار قديش فيه من 4 ملايين ونص؟ هاي محاسب. قديش فيه من 4 ملايين ونص؟ كان فيها فلوس راهو كان تربح راه. ايه بدي سيب علينا من الفلوس هك. شنو ما عادش تحسب الفلوس؟ قلتي مات جملة مات لا عالق. شنو مالك يجيك مليار ما تعرفش تحسبه؟ إيه مو جا مليار يوديت 10 ملايين علاش نحسبوا فيهم؟ هات 5 يزي صحيح. انت ظاهره من وجهك تفهم في الفلوس. اي نفهم، اكثر حاجة نفهم فيها الدنيا ذي الفلوس بالطبيعة. المليار قديش فيه من صفر؟ قديش فيه من صفر؟ 10 je pense 10 صفار. متأكدة؟ Normalement. Sûr؟ Sûr et certain. باش نسهل لك أكثر خاطر غلطة الإجابة، في 10 ولا 8 ولا 7؟ 8 peut-être 8. Peut-être ولا sûr؟ 8 أنا نقول 8. لو تجاوب غلط تخسر. Non 7 لا 8. Sûr؟ Oui. قربت، باش نسهل لك اكثر، المليار espèces مش في كارت راهو espèces، قداش فيه من 2 ملايين ونص؟ من 2 ملايين ونص؟ Espèces مش في البنك راهو فما فرق خاطر. شنو الفرق بين espèces والبنكه؟ في ال espèces 2 ملايين ونص وفي البنك 2500. انا عندي فيك امل باش تربح. تفهم في الفلوس ولا؟ نفهم في الفلوس. OK، المليار قداش فيه من صفر؟ 6 ولا 7؟ 6 ولا 7 ثبت. 7. لا غلط. 8. غلط. هي مالك قد ايه فيه؟ باش نعطيك احتمالات، 6 ولا 5 ولا 8. 6. غلط. 8. غلط. هي مالك قد ايه هي؟ في 9 صفار. هاك ما عطيتنيش الاحتمال تاع التسعة. حبيتك تطلع وحدك. باهي نحب نربحوا معانا بالحق راه. باهي المليار قداش فيه من 2 ملايين ونص؟ قداش فيه من 2 ملايين ونص؟ مليار 500. 500 شنو؟ 500 في الزوز ونص. باهي باش نسهلك، قداش فيه من 3 ملايين و400؟ OK ما سهلتها. المليار باش نعطيك احتمالات. هو 1000 مليون والمليون 6 صفار معناها نعطيك احتمالات، 7 ولا 8 ولا 5. 7. قداش؟ 7. متأكدة 7؟ ايه 7 مليون مليار بعدها. متأكدة 7؟ مش سألتنا الزوز انت. هي إجابة وأنا إجابة. أنت قداش تقول؟ أنا نقول 7 وهي تقول. وأنت قداش تقول؟ 8. أنت 8 وهي تقول 7. الحمد لله الحمد لله غالطين الزوز. غالطين الزوز. ما عملناش 9 صفار فيه. واو. خيارات أنت السبب راه. إيه ما أنت غلطت. أنا غلطت لكن أنت السبب. المليار باش نسهل لك توا على الآخر. المليار قداش فيه من 2 ملايين ونص؟ مليار قداش فيه 2 ملايين ونص؟ باهي قداش فيه من 8 ملايين و250؟ شوف انت عاد يصير صعب نطلع على الحاسبة. نخرج الهاتف ال portable نعمل. تحب تخرج الهاتف انت؟ اي نعمل نكسب. ممنوع. باهي انت اعطينا خيارات زي الاول. انا بدي ما نعرفش. مرحبا بكم الناس الكل، كما شفتوا معنا راديو منافس، اذاعة واحدة اخرى. مرحبا بيك. باهي باش نسألوك سؤال بصفتك انت اذاعة منافسه، المليار قداش فيه من صفر؟ كيما تعرفوا الاذاعة المنافسة ما تعرفش الاجابة. الاذاعة المنافسة ما تعرفش الاجابة. تدخلك بعضكم وراسك. باش نسهل لك، قداش فيه من 2 ملايين ونص؟ برشا عاد. كيما شفتوا معانا الاذاعة المنافسة ما تعرفش الاجابة. استنى مليار ما انت شنو قداش الساعة 10 دقيقة اللي عاد نكملوا نتفرجوا.